المايسترو صالح سليم قالها زمان: النادي لا يدار من المدرجات. والحمد لله ان احنا بمبادئ النادي الاهلي لسه محافظين على المبدأ ده، والنادي لا يدار من السوشيال ميديا. في بداية الموسم ده على شهر 10 ولا شهر 9 اللي فات، كان كتير قوي من رواد السوشيال ميديا الاهلاويه، واحنا ما بنشككش في انتماء اي اهلاوي ولكنها رؤى دايما موجوده. كان في يعني كميه دعايه او دعاوي لان الخطيب يستقيل وكولر يقال والشناوي يمشي. انت ايه رايك النهارده؟ ايه رايك النهارده في مدرب متصدر الدوري بفارق كبير جدا، مدرب خد 2 سوبر على حساب اكبر فرقتين في مصر، واخد الكاس وواصل نصف النهائي في بطولة افريقيا، ومقدم اداءات مقبولة او معقولة في كاس العالم للاندية البطولة اللي فاتت، رغم ان هو كان بيواجه فرق كبيرة جدا. الحمد لله ان احنا عندنا مجلس ادارة يعني قادر يمسك اعصابه وقادر يتعامل مع الامور بحنكه وبهدوء شديد جدا، وزي ما كولر ما شاء الله برضه بيتعامل مع الامور بحنكه وهدوء شديد جدا. مبروك لكل جمهور النادي الاهلي الفوز الهام النهارده، والصعب جدا على الفريق القوي جدا والمدرب الرائع جدا باتشيكو، رغم ان يعني باتشيكو يعتبر في عرف الكوره خلاص الاهلي لازم يحتفظ بيه بعد 3 انتصارات في 3 نهائيات افريقيا والكاس والسوبر، الا اني لازم ارفع له القبعه لان هو فعلا مدرب كويس جدا. النهارده ماتش تكتيكي لاقصى درجه بيلعبه رائع جدا، يعني استغلال الاطراف واستغلال الباكات وكان قادر وجود الشوط الاولاني رمضان صبحي في نص الملعب وفتح الاطراف بالباكات، وكان عنده شغل قادر يعمله. ولما الفرقه ارهقت بدا ينزل راس حربه يلعب على المدافعين وسبب مشاكل كتير في اخر الماتش والوقت الاضافي. اجمالا باتشيكو لعب ماتش حلو جدا، كولر لعب ماتش هايل جدا، ماتش شطرنجي رائع جدا بين 2 مدربين، والاثنين والفرقتين لعيبه الفرقتين ادوا اداء هايل جدا، بذلوا مجهود رائع، والماتش خلص بصعوبه بانتصار للبطوله الثالثه عشر من السوبر للاهلي المصري. الماتش النهارده كانت يعني اهميته في كذا حاجه مهمه جدا. اهميته للاهلي طبعا وده اللي يهمنا، ان الفريق عايز يستثمر الدفعه المعنويه اللي هو اخذها الفتره اللي فاتت من اداء ونتائج مجتمعين مع بعض بشكل جيد، بان هو لسه كسبان كاس مصر، صعد نصف نهائي بطولة افريقيا، والكلام ده كله ان هو يقدر يحصل على بطولة جديدة تزود الدفعة المعنوية دي في ماتشات الدوري القادمة، وفي لقاء قبل النهائي قدام الترجي. وده الحمد لله وبفضل الله قدر الاهلي بخبرته وهدوءه وحنكته وحنكة مدربه الشديدة جدا والهدوء والصبر اللي كان يعني مش موجود عند كتير من المدربين اللي مسكوا الاهلي. وانا شايف ان ده الاهلي فعلا كان محتاجه، وعاد التأثير ده على اللعيبه بشكل كبير جدا. في نقطة النهاردة عايز اعمل عليها سبوت مهم جدا بتبين قد ايه انت معاك مدرب صاحي وواعي. سحبة محمد هاني بعد بداية الشوط الاولاني بربع ساعة، محمد هاني من بداية الماتش عارف تحس ان هو بيلعب صايم، بيلعب مش مركز، بيلعب مجهد ذهنيا، بيلعب بشكل مش مركز فيه خالص، لا دفاعيا ولا هجوميا. كور كانت بتلعب من وراه كتير جدا، بيكسل يلعب، تحس ان في رجليه رمل، كان واضح جدا ان هو مش في مود الماتش ومش مركز ذهنيا. سحبه ونزول خالد عبد الفتاح اللي ادى دقائق رائعه جدا من اول ما نزل لحد نهايه الماتش على المستوى الدفاعي بالذات. كان واضح جدا ان انت عندك مدرب صاحي بره ومصحصح وقادر يقرا الجيم بشكل جيد وقادر يفهم لعيبته بشكل جيد جدا جدا جدا، وده اللي يهمنا اكتر. البدايه كانت اول 10 دقائق هايله من النادي الاهلي، قدر يلعب كوره كويسه جدا، قدر يوصل لمرمى الخصم، وكان في كوره كانت انفراد قبل بدايه اول دقيقه اللي خد بيها علي جبر الانذار، كان القندوسي خلاص هينفرد مع الكوره الفاول اللي اتلعب بتكتيك جديد جدا. ولكن احمد عبد القادر اسوأ ما في الماتش النهارده الصراحه هجوميا، ما قدرش يلحقها بعد كرة او لعبه ثلاثيه بين معلول وتاو واحمد عبد القادر. 10 دقائق لطاف جدا قدر الاهلي بيهم يعني حسسنا ان في فرقه موجوده وقادره انها تكون النهارده المنتصره. ولكن بعد ال10 دقائق دي بدا يتوهج الفريق بيراميدز، وبالتشكيل الهجومي الرائع اللي كان عامله صراحه باتشيكو قدر يسبب خطوره على النادي الاهلي وقدر يوصل للمرمى بشكل قوي جدا. برضو 10 دقائق قدروا يحتلوا الماتش ساعتها ويحتلوا الملعب ساعتها، وبعد ال10 دقائق دي الشوط الاولاني كان يعتبر سجال.
اما في الشوط الثاني فكان الماتش الى حد ما سجال من ناحيه يعني يعتبر الاستحواذ اهلاوي، ولكن عمليه الخطوره برده كان في خطوره كبيره جدا من فريق بيراميدز، وخصوصا الكره اللي شالها من على الخط لوليد الكارتي نجم الماتش من ناحيه بيراميدز، قدر بيها ان هو يمثل خطوره جدا على مرمى الشناوي. الشناوي كان يقظ جدا، واحد الصدات الاعجازيه اللي انت لعيب بيشوط من قرب ال 6 يارد او جوه ال 6 يارد والجون على خط ال 18 نقطه الصد. الكور دي من الكور الصعبه جدا لاي حارس مرمى، واي حد بيفهم او بيلعب كوره فاهم الحته دي جدا. بدايه تشكيل كولر كان فيها بعض المفاجآت الهامه جدا، هي عدم اللعب بكهرباء رغم ان يعني رؤيه الملعب او في رؤيه تشكيله الملعب بتاعه بيراميدز ان بيراميدز هيلعب هجوم متقدم، فكان وجود كهرباء لاستغلال المساحات هيكون اقوى. ويمكن هو قبل الماتش كان فاكر ان هم هيلعبوا زون ديفنس زي ما عمل قبل كده، ممكن دي من ناحيه ولا او ممكن من ناحيه ثانيه يكون بيريح كهرباء لمعركه نصف النهائي مع الترجي التونسي. ووجود القندوسي كلاعب راس حق كلاعب بلاي ميكر او لاعب ثالث في نص الملعب، وكان اقرب للتشكيله 4 2 3 1، كان قادر ان هو يكون لعيب حركي وقادر يعمل خلخله في نص الملعب، وخلى يعني بيراميدز يعمل حسابه، ولان هو بيراميدز كان متخيل ان الاهلي يلعب 4 3 3 بنفس الفكر اللي هو عمله قبل كده. فوجود القندوسي كان يعتبر مفاجاه مهمه جدا للفريق بيراميدز، وقدر يكون مصدر خطوره فعلا. والتغيير الثالث هو تغيير كان منطقي نتيجه اصابه طبعا ياسر ابراهيم، وجود محمود متولي الحمد لله قام بالسلامه. احنا كنا عارفين ان هو جاله اغمى كده مع نهايه الماتش خالص، والحمد لله المصادر كلها طمنت على ان محمود متولي زي الفل، وهو كان زي الفل في الماتش النهارده وادى اداء رائع جدا، وكان صمام امان في كل كرات، بل كمان كان هو مفتاح لعب لما كان عمليه التقدم اللي بيلعبوا بيه او اللعب او الهجوم او الدفاع المتقدم اللي كان بيعمل بيه بيراميدز، كان قادر يعمل كور طوليه سواء لتاب او الشحات في اخر الماتش، وفي اول الماتش برده عمل كام كوره، ولكن في كوره لتاو بالذات لو كان قدر يتحكم في الكوره صح او يسيطر عليها كانت تعتبر هدف بنسبه 100%، لكن ما قدرش يسيطر عليها تاو. فبالتالي محمود متولي النهارده يعني رجع ثقه جمهور الاهلي ليه بعد الماتش بتاع الرجاء الاولاني في الذهاب اللي كان في القاهره. جمهور الاهلي ساعتها ما كانش مبسوط قوي، وبقى كده عندك 3 مدافعين صلبين جدا تقدر تلعب باي حد فيهم، سواء الفنان محمد عبد المنعم او متولي او المقاتل ياسر ابراهيم اللي بنتمنى له السلامه والرجوع باذن الله للملاعب. ماتش كان حلو جدا، كان كله اثاره، كان كله نديه. فريق بيراميدز كالعاده مش قادر يحصل على بطوله، ولكن لازم ترفع له التحيه. اللعيبه النهارده كانت قايمه يعني بكل طاقتها، يعني لعيب زي علي جبر ان هو ياخد انذار في اول دقيقه وان هو يحافظ على ثباته الانفعالي لحد اخر الماتش ده يحسب له. رمضان صبحي رغم كل يعني كلامنا عليه الا ان هو كان بيحاول النهارده بشكل جيد جدا. وليد الكارتي هو نجم اللقاء النهارده من ناحيه بيراميدز الصراحه. وطبعا مش عايز اتكلم على الشيبي كان لعيب النهارده يعني قد ما هو كان لعيب تكتيكي مهم جدا لباتشيكو، وكان بيزيد وكان بيخش ال 18 وكان بيقوم بدور هجومي قوي جدا، وده كان سببه ان احمد عبد القادر وعلي معلول مش قادرين يأدوا الاداء الهجومي القوي اللي يخلي الشيبي يعني يرجع لورا. رغم كل ده الا ان الحركه اللي عملها والكره اللي عملها اللي سببت لخبطه ولخفنه وشويه رمي زجاجات فارغه من الجمهور انا بعيب عليه فيها جدا، لان الماتش ما كانش مستحمل. وواضح جدا من الكوره دي ان انت الشناوي بيلعبها بره، فما كانش مستاهله يعني تكهرب الماتش ونوصل للمرحله دي، ولكن الحمد لله عدت على خير. وكان اداء التحكيمي جيد جدا في الماتش ده. انا بحيي كابتن البنا الصراحه ان هو قدر يخرج بالماتش العصيب ده جدا الى بر الامان. وطبعا بحيي الشناوي صمام امامنا، لان كان في اخر الماتش كانت في كوره جول برده بنسبه 100% قدر انفراده يقدر يطلعها. الشناوي اللي كان جمهور الاهلي عمال يعني يهاجمه بشكل قوي جدا زي الخطيب وزي كولر في بدايه الموسم، اللي هو نفس ما بدات بيه عايز اختم بيه الجمهور للتشجيع والتحفيز. لينا طبعا حق وليك كل حق ان انت تقول وجهه نظرك، ولكن لا تدار كرة القدم او لا يدار النادي الاهلي من المدرجات كما قال صالح سليم. والف مليون مبروك تاني للنادي الاهلي، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تستمر مسيره النجاح بفوز مهم او بنتيجه ايجابيه الجمعه الجايه قدام الترجي التونسي اللي الحمد لله هنلعبه بدون جمهور. ده كان راينا في الماتش، ومستني رايكم في الكومنتات ومستني اعرف منكم نجم اللقاء، واشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.